عمي بيناتنا علي بن ابي طالب اشقك بالنص. شو تسوي؟ احترم نفسك. اشقك بالنص. ها ابو هاجر، شلونك؟ هلا محمد. شلون صحتك؟ والله الحمد. انت وين؟ للبيت. بالبيت. على السريع على السريع، دعمت دراجتي، دعمت ابو سيارة، وهذا ابو السيارة شوية صار اشكال انا وياه، ويعني انا دعمته خطيه، ف لازم اخسر له. على السريع جيب لي فلوس وتعال، انا يم الامن العامة. يلا هسه جايك. من هذا؟ مثنى نسيبي. سد التليفون اخوي، شنو مثنى؟ ورخصة مثنى. صار الصدق راح يخابرك؟ ياو. هو؟ ايه. يو شلون قمت اخاف؟ انه قبل كنا بالمول اكو حماية، هناك شو ماكو. جيب اخذ منه الموبايل، اخذ منه الموبايل، اخذ منه. تفضل. وين محمد عيني؟ انت منو؟ انا قرايبي. قرايبه؟ شو اسوي بقرايبه؟ تعال للمركز حبيبي بسرعة. ايش بيه؟ دعم السيارة مالتي. يا زوزو، نمونه سيارة مالتك، نعطيك الف سيارة. اخوي شنو نمونه؟ شنو نمونه؟ سايبه جديدة اخوي. حجي مو سايبه، تاخذ لك تاهو 23. يلا ثمان لا، ثمان لا، يلا روح يلا روح. اخذه حيدر، خبر الشرطة عليه خليه ياخذوه. يا شرطه وانت تغني؟ شنو؟ احترم نفسك، لا تقول اغني. يعني شو تسوي؟ حبيبي احنا وياكم بعد عشاير، زين؟ ثمان لا. هسه توكل بالله، لو قاعد نثبت لك قالقا. يلا دي ثمان لا، ثمان تروح دور عليه مرة، دور عليه، شوفه بيا مركز، دور عليه. يا من طلع بابا، ايش فيك انت؟ نمونك العقلك. انت طلع من المركز؟ يا طلع احط فلوس ووزنك. يلا يا ثمان لا، ثمان لا. لا تقول في مالا، جاي احكي وياك ولا سدد التليفون. اخوي انا اخذت الموبايل بعد، روح تلقى نسيبك شوفه وين. الموبايل كل عقلك، غير خليك شاخص وطرم عليك، انت كل عقلك. اخوي اول شيء احترم نفسك. عمي بيناتنا علي بن ابي طالب، اشقك بالنص. شو تسوي؟ احترم نفسك. اشقك بالنص والله، هسه راح اجيك بيناتنا موسى بن جعفر، اوقف عليك وطول انت. والله لا انت ولا 10 مثلك، زين لو لا. كل ما عندك جايك وصل. يلا تعال، انا انت تعال. جايك جايك. وين؟ شلون؟ العباس اللي خليك شاخص وطرم عليك. مثنى مثنى مثنى، ها يا معاد، وقف وقف، هذا برنامج ورادوا يختبرون اقرب صديق لي يوقف، قال من يوقف لك من تمر بازمه؟ قلت لهم اكيد ابو هاجر. شلونك مثنى؟ حبيبي شلونك؟ شلون الشقني شق؟ ما يصير حرام. حكي شايف يا مثل بعد توي خليتنا سفر جاي اركض. تاج راسي وياك الاعلام عمار هشام، الله يحفظك ان شاء الله. خلاص حبيب قلبي. شكرا لك حبيبي، شكرا لك.